طبعا هلا اصدقائي انا رايح، نحن هلا على الطريق رايحين على محل ما بدي اروح اوزع الاكل، وبنشوف هلا بعد شوي شو بده يصير معنا. راح فرجيكم باذن الله شلون بدنا نوزعهم. راح نوزعهم بشكل عشوائي، عرفتوا؟ اسمعوا لي هالغنية الكردية. روحوا صفيت هيك جنبي ارتعب ارتعب رعب شافني قال لي شلون هذا الصف؟ قطار جاي، اذا وقف على السكه القطار جاي ايش اسوي؟ اوقف على السكه مشان يجي القطار هلا بحبح فيني يعمل حاله مزعوج؟ هذا الكيس نفسه بس شوفوا نفس شو اسمه، بس عليها صور العصافير. وينها؟ كان في عليها صور عصافير، مو هي. ثواني، هي هذا غيره. شوفوا هذا هيك بحسه فستق هذا، بس شوفوا عليهم صور العصافير. شايفين يعني هذول انواع العصافير اللي بياكلوا، كل العصافير بتاكل، حتى يمكن الغزلان بتاكل هي. Getting sprung, we used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Getting sprung, we used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. أصدقائي بدي أقول لكم شغلة هلا. ثواني خليني أرفع الفيديو الكاميرا شوي. والله أصدقائي شفتوني آخر الشيء، آخر الشارع هنيك كنت عم بوزع الكيس. تعرفوا شو شفت؟ والله العظيم شفت نملة. يعني سبحان الله، يعني إذا هالنملة إذا بدها تجي تاكل من هالشغلة اللي عم نوزعها، الله هيك يعني يتقبل مني ومنكم. هذا عم بوزعه على جميع يعني أرواح
الميتة وكله على أمة محمد أجمعين. كل واحد بس لا ينسى يحط لنا لايك واشتراك بالقناة، وإن شاء الله دائما نسوي شيء أحسن، إن شاء الله يتقبل مني ومنكم جميع أمة محمد يا رب. بس بدي منك إنه تحط لي لايك واشتراك بالقناة، وخلينا نرفع قناتنا، وإن شاء الله دائما يعني ننزل فيديوهات تكون مفيدة إن شاء الله. أنا برأيي هلا خليني أوزع هالكيس كمان هون، وأشوف منطقة تانية، في مناطق يعني مناطق بعرفها أنا، نوزع هونيك كمان. طبعا أصدقائي هلا جيت على المنطقة الثانية، هلا وراي في عصافير. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. طبعا أصدقائي بتعرفوا بس أبعد الصوت بيروح، يعني الصوت ما بيجي.
اصدقائي هذا اخر كيس، هذا اخر كيس خالصين. أصدقائي تقولوا يعني مشان نكب الأكياس شوفوا شو عاملين هون، شايفين هاي وراي؟ هاي الزبالة، مشان هلا حزت الزبالة ديريكت هون خلص، يعني يعطيهم العافية. تحياتي لكم أصدقائي، شكرا لكم إنه أنتم تابعتوا هذا الفيديو، وبتمنى من كل واحد إنه شاف هذا الفيديو إنه يشترك بالقناة ويحط لنا لايك وتعليق حلو، والله يتقبل منا ومنكم يعني صالح الأعمال. وشكرا لكم كتير كتير أصدقائي، وبتمنى أنكم تدعموا قناتي. أخوكم محمد، تحياتي للجميع.